تمنيت مرور الأيام ونسيت أنها من عمري. لا تسأل الطيور لماذا غادرت أوطانها، بل اسأل الظروف التي أجبرتها على الرحيل. لا تضيع وقتك بالنظر إلى الماضي، لأنك لن تستطيع استرجاعه. لكن الصبر هو أن تهمس في أذن الحياة وتقول لن أنحني ما دام الله معي. تمنيت مرور الأيام ونسيت أنها من عمري. لا تسأل الطيور لماذا غادرت أوطانها، بل اسأل الظروف التي أجبرتها على الرحيل. لا تضيع وقتك بالنظر إلى الماضي، لأنك لن تستطيع استرجاعه. لكن الصبر هو أن تهمس في أذن الحياة وتقول